السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا كلكم بخير وبصحة جيدة إن شاء الله. الزول في الله كنت مرة قبل ذي توالينا مري ثمورة مري غربان. إن شاء الله هتلمتكم بخير وعلى خير. أقين طليقة كوذن كده زارشي كي كنت خدمة في خامن نكوت نكسا كي غتخدم شوف لوغ ذي طاجين ماروكي. دونك ترد هضراشة تسترومي تطل دوغي غاثارة باش يكون tout le monde يفهمن. Alors, bonjour tout le monde. Aujourd'hui, je vais vous préparer une recette chou-fleur au tagine. Dans ce tagine. Donc, on commence. On va mettre le feu. Avant de mettre le feu, on met le coupe-feu. Sinon, il va diviser en 2 ou 4. Après, la soupe, elle va couler par en dessous. Alors, on met le feu. نشعل النار. هنشعل يمس. On met un peu d'huile. ندير شوية زيت. ملعقة كبيرة. أنا شوية من الزيت القبايين. On rajoute des oignons. نرمي البصل. أنا راه بصل. فوالا. مثلا ثاني قمنا ماليش ناخذ زروديات ماليش. أنا نوتي الشات. On ajoute de l'ail. نزيد الثوم. La viande. اللحم. يكسو هذا قبايليين بزكار. La viande de bœuf, non pas de bœuf, pardon, la viande de veau, pour qu'il soit bien cuit, parce que le bœuf, il ne sera pas cuit dans le tagine. الزجاجة يستمعوا لي تقول هذه الطاجينة ما تعرف كوكور. فوالا نديرو اللحم تاع واسمو اللحم تاع ليس البقرة، لا ابن البقرة الصغير ده. والله ما نعرف اسمه. نخليه يقلي على نار هادية ماشي شاعلة بزاف. Un petit feu, un petit peu. Voilà, parce que ça, il ne supporte pas trop de chaleur d'un coup. Il faut mettre le feu, il faut lui donner le temps de se chauffer doucement. On met le couvercle. نديروا له الفوق هاد الشيء نخليه يخلي شويه يتقلى. On laisse mijoter un petit peu et on revient le retourner. Entre temps, j'enlève le chou-fleur. Je l'ai lavé dans l'eau chaude, je l'ai laissé cuire un petit peu, voilà. Elle est un petit peu cuite dans l'eau chaude, 10 minutes. Là, je l'enlève de l'eau chaude, je laisse égoutter. نخرج هذاك الشوفلور من القدرة ونولي لكم. On laisse le chou égoutter. نخليه يتقطر لهنايا البنات. وهذاك les petits pois noirs, c'est le poivre noir entier. درتو في الماء كي درتو يغلي باش ما يعطيش هذاك الريحه ماشي مليحه شوفلور. Voilà, c'est mon secret. Et là, il n'est plus le secret. Voilà, ماشي سر دركا قلتها لكم. Alors, vous pouvez mettre du poivre noir entier dans l'eau bouillante quand on trempe le chou-fleur pour faire
cuisson, ça empêche de donner les mauvaises odeurs. نشوفوا معايا قلة نقلبوا نخليه يطيب دو كوتي. قلة مليحة فرونشمون. نخليه يتقلى اونكور شوية. نشوف. On revient pour regarder. Voilà, là, elle est bien mijotée. قلة مليح معانا. On rajoute le pois chiche, la carotte, le sel, épices tagine, cumin, coriandre, alors نزيد الحمص الفوق les carottes bien sûr. الحمص يا البنات طاب ديجا ما ندخلوش ديريكت هكا. الوغ ناخد الماء جلي بويي. غليت هذا الماء ونضيف ليها هذاك راس الحانوت، كمون، cumin, coriandre, le sel، نخلط. ما ننساش ندير شويه ايبيس طاجين. نورمالمون نقدر ندير ايبيس طاجين من غير ما نزيد حوايج اخرى. ما لازمش ننسى جونجومبر مازال ما درتوش. وندير الفوق هكا. فوالا لا نلس كبير نخليه يطيب. درنا كلش بوغ لانستون، درنا كلش غير مازال ما درناش لو شوفلور باسكو شوفلور طاب ديجا. نخليه يطيب على نار هاديه. Entre temps, les filles, je vais pas croiser les bras sans rien faire. قلت فراسي pourquoi pas ما نديرش الكروكي à côté de هذاك لا روسيت طاجين. واش تقولوا؟ سي با بيت. alors نوجد المقادير pour le croquis les filles. ولا تنظن كيطيب هذا باسكو هذا كيطيب تقدري تروحي ترقدي وتولي. نو فوالا. Donc, كما قلت لكم mes sœurs, on va faire un croquis. نديرو الكروكي اليوم. احتاجنا زوج بيض، نص ساشي ليفور شيميك، la moitié levure chimique، 2 œufs، la moitié كاس سكر، نص كاس سكر، la moitié كاس زيت français l'arabe نص. alors la moitié du sucre، un verre de sucre، la moitié de huile tournesol ou colza ou n'importe quoi، قرصة ملح، un peu de huile et شوط تاع le citron، la peau ديالها، la farine. نبدا على بركة الله. نديرو on casse les œufs. J'ai pas pris la poubelle. J'aime pas ça. alors نحي هذاك نروح ما على باليش واش الدم تاع الدجاجه ولا البيضه كيفاش نحي. انا ندير هي يجري خلاص سي بون راح معايا ما نحبوش نشوفو. فوالا. الوغ ندير السكر اون
rajoute le sucre. Le sucre. On mélange. ايه 10 دقائق ديجا. نقطع البنات، ندير كلش على فوق ونقطع، نخلط غير نخلط. قشور تاع رمان، لا ماشي رمان، نضحك نهزر. قشور تاع الليم وشويه لا ليفور نديرها فوق الفارينه وشويه تاع قرصه الملح. نقطع شويه ونطندو. لا بات ديالي واجده، ما بات لي بريت ا فير دي بودان. شوفوا كيفاش جات، شوفوا مليحه تتقطع. نروح ندير البودان، لي بودان نقطعها وندخلها للكوشون. on a préparé les boudins. درنا لي بودان. ندير شويه قهوه ل جون دوف وقطرتين خل ابيض، قطرتين خل ابيض ولا شويه قهوه للجون دوف، صفار البيض. درناها شويه قهوه وقطرتين خل لكي يعطينا منظر حلو. نزيد شويه قطرتين قهوه، قطرتين قهوه. فوالا on va badigeonner nos croquis. Je badigeonne les croquis. Je peux pas perdre. ونديرو هكا بالفرشيطه باش يجينا شباب. فوالا تشوفوا ولا ما تشوفوش؟ قربت بزاف لا كاميرا. وديروا دو لوط كوتي هكا وسي يجي مليح. شعلت النار الفور ندور هكا باش تشوفوا مليح. نورمالمون تشوفوا مليح. دخلتوا عندي شفتوا راني فريمون كولي على كاميرا. فوالا كاين لا كاميرا مشات بزاف بصح اليوم ان بو سبيسيال باسكو دير الشوفلور ومع هذاك ما على باليش كيفاش يخرج هذاك. دو توت فاصون تاع الكروكي هذا اذا ما جاش مليح تشوفوه باسكو اليوم درت الشوفلور. لو كان ما بغيتش تشوفوا هذا ما تقدروش تشوفوا الشوفلور خاطش ما نعرفش نقطع اللقطه هذه تاع الكروكي. دونك تشوفوه كيما جا تشوفوه. On va mettre le chou-fleur. Là, c'est les légumes, ils sont pré-cuits. Voilà, on va mettre le chou-fleur. نزيد عليه الشوفلور كيما قلت لكم قريب يطيب. هذاك كحل هذاك سي الحبيبات اللي درتهم باش ما تجيش ريحه ماشي مليحه من الشوفلور. خليها تقعد هكا. فوالا صافي نقطع من شويه. نحيد شويه لاصوص باش نديرها نرش بها الشوفلور هذاك من فوق غير رشه هكا. فوالا غير رشه، ما لازمش يكون عندها بزاف الماء لاصوص. فوالا ونقفل عليه ونخليه يطيب بالعقل. والكروكي تاعنا راه يطيب وسي هادو تسويت. ها الكروكي ديالنا طاب قطعته نديروه يتحمر ونكوخ شويه هكا وتشوفوه من بعد. ها الطاجين ديالنا طاب. ها عمرت الطبسي نروحو نشوفوه. ها الشفلور ديالنا واجد فرانشمون جا مليح. لازم تديروه يا البنات في الطاجين يجي لذيذ كي السكر. والكروكي ديالنا شوفوا يا البنات كيفاش جا طيب الشفلور والكروكي فرانشمون جا روعه.
فوالا لو كان زعما جا ماشي مليح تشوفوه باسكو ما نقدرش نمونتيو لا فيديو تاع شي فلوغ وهادي لا ما نعرفش هاد حوايج. زعما ما جاش مليح تشوفوه ما نقدرش نخبي الشمس بالغربال. يلا نقول لكم لايكي تشوفوا فيا على بالي فوزيت ابوني وي مي بصح تنساو لايكيو تو تسبيت خاطش نشوفوكم ما نلقاش بزاف لي لايك نلقى سيسه وشحال لو كان نحسبكم وشحال قلتوا راني لايكيت بصح كي نشوف سيس لايك دونك انت ما درتيش لايك اتونسيون ما لازمش تكذبي ديري لايك لتحت يا عباد الله سي با اوبليجي ديريه الفوق ديريه لتحت اوكي فوالا نقولكم ان شاء الله ما طولتش عليكم هذا الفيديو بصح اليوم سي اكسبسيونيل درت زوج حوايج فوالا درك نروح نتغدى كي تنوضوا صباح تلقاو هذاك لي فيديو في لاشين ديالكم لايكيو ابونيو اوكي اللي يجي بارازار في لاشين ديالي تو تابون سي غراتوي ماشي ما تخلصش بوغ لانستون انا ثاني ما رانيش مخلصه من يوتيوب مازال ما قبلونيش باذن الله يقبلوني وهذا ما كان دمتم في رعاية الله وحفظه والى اللقاء الى الحلقة القادمة.